بتتباع بره بسعر غالي على الرغم انك هتعمليها في 5 دقايق ومقاديرها متوفره في كل بيت. طاسه معايا على النار بتسخن كويس جدا، بضيف عليها نص كوبايه من السكر، 3 معالق من الميه، وما بقلبش خالص، بستنى لما اللون الاصفر يظهر قدامك، ده معناه ان السكر خلاص بدأ يتكرمل وبدأ يدوب معايا. بقلب لحد ما اوصل للون الذهبي اللي انتوا شايفينه ده، وبعد كده بضيف عليها 3 مكعبات من الزبده او 3 معالق من الزبده. اول ما الزبده تبدا تدوب معايا بنزل عليها بكوبايه من الحليب، والحليب هنا مغلي ودافي. نقلب بقى طبعا كويس جدا بحيث الكراميل يبدا يدوب معانا تماما بالشكل ده. هنضيف دلوقتي كده عليه رشه من الملح، نص معلقه من القرفه، وربع معلقه من الجنزبيل، وضفنا عليهم ظرف من الفانيليا. نقلب الخليط كويس جدا بالشكل ده، وبعد كده هنسيبه يبرد على جنب على ما نحضر البسكوت. انا استخدمت 200 جرام من البسكوت، وطبعا مش لازم ميزان ولا حاجه. علبه البسكوت لما بتجيبيها بيبقى مكتوب عليها الجرامات، فانت هتحتاجي 200 جرام. خلاص طحنت البسكوت معايا في الكبه، وبعد كده بضيف عليه الخليط، وضفت معايا ربع كوبايه من الحليب، بس المقطع ده ما ظهرش معايا، الكاميرا فصلت، فحبيت اوريكم الغطا هنا ان انا ضفت ربع كوبايه من الحليب عشان الامانه المقادير تطلع معاكي مظبوطه. ضربتهم كويس جدا، وده القوام المظبوط اللي احنا عايزينه. طبعا ضفتها زي ما شفتوا كده معايا في برطمان ازاز، يفضل تستخدمي برطمان يكون ازاز. طبعا لو هتستخدمي برطمان بلاستيك هتستنيها لما تبرد معاكي تماما. وده كده قوامها بعد ما بردت معانا، وبكده نكون حضرنا النهارده احلى زبده لوتس خطيره يا جماعه. شايفين بتتباع بره البرطمان سعره عالي جدا جدا، واديكم شفتوا معايا ما خدتش معايا وقت خالص، 5 دقايق وكانت جاهزه. طعمها حلو قوي قوي، لازم تجربوها. منتظر رايكم في الكومنتات، واتمنى تشيروا الفيديو ده، هيعجبكم.